ألف مبروك. يا حبيبة قلبي، يبارك فيك. أول شيء خلينا نقول للناس شو صار. اليوم أنت أخذت جائزة جينيس عن أصغر فنان بيحتل قائمة بيلبورد عربية 100 فنان أو قائمة ال Hot 100. فهيك خبرني اليوم عن شعورك. إنه أنت بتعرفي كتير منيح قديش كان عندي هدف بيوم من الأيام إني أكون number 1 على بيلبورد، ولما قلت لكم قبل ما أكون number 1 وبعدها صرت، بس ما تخيلت أبعاد الموضوع إني حكون أول، إنه الأول على بيلبورد، فأكسر رقم قياسي عالمي وأخذ إنه جينيس، أحلام العصر هي. ف ما بعرف قديش شعور حلو، بس إنه حب وحنان. هي أول مرة بشوفك هيك هالقد مأثر ومبسوط. فكمان بدي أقول شغلة، إنه أنت اليوم أول فنان سوري كمان بياخد هيدي الجائزة، فبعتقد كمان هذا الشيء بيعني لك بعد أكتر.